السلام عليكم، مرحبا بكم في درس مدرس زدني اكاديمي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا فيديو جديد في الالكترونيك. لا فيديو بيان سيغ في الفورماسيون ديال لا كارت اردوينو. لا فيديو غيدوي لنا على واحد لابليكاسيون ديال واحد البوط ولا ديال واحد لا ليد كونترولي باغ ان بوطون بوسوار. غنديرو ان شاء الله البروغراماسيون، بروغراميون لا كارت اردوينو، نديرو لا سيميلاسيون وندوزو لا رياليزاسيون. بيان سيغ غادي نحتاجو ان بوطون بوسوار، ان ليد والكارت اردوينو. غنحتاجو لي ريزيستانس في لا رياليزاسيون، مي في لا سيميلاسيون با لا بين نديروهم. بوغ الكود، بالنسبه للكود ها هو ديجا عند طابيتو نشرحوه كامل. في الانستركسيون الاولى عندي كونستانت انت بوطون بين ايكال 2، يعني البوطون غتكون لينا في البين 2، وهاد الكونستانت كتعني لينا باللي البوطون ما غتفاريش، غتبقى في البين نفسه، يعني ما غتبقاش تفاري في لي بين. عندي الانستركسيون الثانيه كونستانت انت ليد بين ايكال 13، يعني لا ليد غتبقى في ميم بين، ما تبقاش تفاري وما تبقاش تشونجي في لي بين. هنا خاصني نزيد واحد الانت ديال ايطا بوطون، ايطا بوطون نديروها كتساوي مثلا 0، يعني ليطا دو بوطون يعني تقدر تكون كتساوي 0، تقدر تكون كتساوي 1 على حساب واش حنا موركين مكليكين عليها ولا لا. عندي الفويد سيت اب، قلنا الفويد سيت اب هي لا فونكسيون دينيسياليزاسيون كنديكلاغيو فيها لي زونطري لي سورتي. عندي بين مود ليد بين اوتبوت، يعني لا ليد سيتين سورتي. عندي بين مود اوسي البوطون بين انبوت، يعني البوطون بيان سيغ راه هي انبوت، يعني هي اللي كتعطينا لا كونسين كتعطيها الاردوينو بيان سيغ. عندي الفويد لوب، قلنا ديجا بلي الفويد لوب هي لا فونكسيون ديكزيكسيون او داله التنفيذ اللي كنديرو فيها لي شوا، كنديرو فيها لي بوكل. اليوم غنشوفو عاوتاني غنشوفو واحد الحاجه جديده، سي اف يعني لي شوا. دونك في الانستركسيون الاولى عندي ايطا بوطون ايكال ديجيتال ريد البوطون بين، يعني ليطا دو بوطون غتقرا ليا، يعني هذيك ليطا دو بوطون الا كانت 0 ولا 1 غناخدوها ابارتيغ من ديك البوطون كيفاش دايره، يعني كيفاش واش مكليكين عليها ولا لا. اف ليطا دو بوطون ايكال هاي، يعني الا كانت البوطون ايكال هاي ديجيتال رايت ليد بين هاي، يعني في هذه الحاله هذه نعطيو البين هاي، يعني نشعلو البين. الز اللي هي سينو الا ما كناش مكليكين على البوطون ديجيتال رايت ليد ليد لاو، يعني لا ليد غتكون اتانت. في لا سيميلاسيون كنجيو البي باش نقلبوا على لي زوبجي اللي بغيناهم، نديرو اردوينو. انا ديجا ها هما عندي، غير باش نوريكم كيفاش كندير ليهم باش تلقاهم. دونك غندير اردوينو اونو، هي ديجا عندي. بور البوطون غنجي البي او سي وندير بوطون، ها هي طلعت لي البوطون. دونك ندير ها هي ديجا عندي، نزومي شويه باش يبان. دونك نجي نبوزيسيوني لا كارت اردوينو فين بغيت. لا ليد نشوفو اين بين كاينه هي، لا ليد درناها في البين 13 والبوطون درناها في البين 2. دونك نفيريفي، يعني لا ليد كاينه في البين 13 داكور، والبوطون كاينه في البين دو. الا بغيت لاماس ديالهم نجي كليك دغوات بلاس تيرمينال، ها هي تيرمينال جراوند، نجي الجراوند ندير هنا ونجمعهم بجوجهم في ماس وحده، يعني عندي لا بوسيبيليتي نديرهم بجوجهم في ماس وحده ولا نديرو كل وحده لا ماس ديالها. دونك نجي للكود ديالي ديجا تفيريفا، مازال كومبيلاسيون، ها هي كومبيلاسيون تيرميني. نمشي توجور اللين اللي فيه بوين هيكس، كيعطيني اللين حتى للسي، نكوبيه بكونترول سي، نجي نكليكي دو فوا سيغ لا كارت اردوينو، البروغرام فايل، نجي هنا ندير كونترول في باش يتكولا، ندير اوكي، نديرو ديماري لا سيميلاسيون. دونك اين فوا كنكليكي على البوطون كتشعل لا ليد، اين فوا كنكليكي كتطفى. داكور، ها هو الكود ديالي. اف ايطا بوطون هاي، يعني اف ايطا بوطون هاي لا ليد غتشعل، سينون يعني الز الا كنت مكليكيش لا ليد غطفى.
ندوزو دابا لا رياليزاسيون.